تبسي بطاطا بالحمض والثوم. خلونا نبلش. بال blender حطيت اللبن، زيت الزيتون، معجون طماطم، دبس الفلفل، ثوم وبهارات، برش الليمون، عصير الليمون، نشرح قطعة الدجاج اللي نفضلها بهذا الشكل. تقدرون تستخدمون أفخاذ أو صدور أو اثنينهم، أنا مستخدمة هنا اثنينهم. نصب الخلطة على الدجاج، نغطيهم وأقل شي ساعتين بالثلاجة. كاسة ثانية زيت زيتون، معجون فلفل وبهارات، نضيف عليهم البطاطا، الفطر،